حب الملوك أو حب الملوك. اللي عنده الجواب www.stehlik.ma. اليوم غنتكلموا على فاكهه، اختارينا في الموضوع ديالنا نتكلموا على فاكهه معروفه مشهوره محبوبه، وفي الاسم ديالها كاينه كلمه حب او لا حب، حب الملوك او حب الملوك. قبل ما نتكلم على حب الملوك بغيت واحد الهديه. عيد ميلاد سعيد. المهرجان ديال حب الملوك ديال مدينه صفرو، ونسلموا على الناس ديال مدينه صفرو لان هذا المهرجان هاد السنه راه عنده 91 عام. البداية ديال هذا المهرجان كانت في 1920 وكتنتخب فيه ملكة الجمال. حنا كنصوروا البرنامج ما تمكنناش باش نعرفوا على الاسم الفائزة ديال هذه السنة. على كل حال هنيئا الملكة الجمال ديال صفرو ديال حب الملوك. صفرو معروفة بمدينة حب الملوك، ولكن كاين مدن بحال شفشاون بحال بولمان بحال إفران خميسات وخنيفرة، هذه المدن كلها حتى هي فيها حب الملوك، وهذه مناسبة باش نسلموا على الجميع. نتكلموا دابا على شجرة ديال حب الملوك. الطول ديالها كيمشي ما بين 4 حتى 8 متر. نتكلموا على هذه القضية ديال من 4 حتى 8 متر لأن كل مرة كنتكلم على شي شجرة كنتكلم وكنعطي جوج ديال الأرقام. 4 حتى 8 متر يعني شجرة ديال حب الملوك توصل 8 متر، ولكن الأغلبية ديال الوقت كتبقى في 4 متر لأن الناس اللي كيخدموا حب الملوك كيحبسوها في 4 متر باش تسهل عليهم القضية ديال الجميع. ملي كنمشيو نشريو حب الملوك بصحة والراحة كيبان لينا حب الملوك واحد، ولكن الألوان مختلفة، أحمر بزاف أحمر باهت. هذيك النسبة ديال السكرية الطبيعية ملي كيكون أحمر بزاف، والنسبة ديال الحمودية ملي كيكون أحمر باهت. كل مرة كيبان حب الملوك كنفرحوا، أوه حب الملوك شحال؟ ووو. مادام كنتكلموا على الثمن نعرفوا بأن حب الملوك راه كيتسمى اللؤلؤ الأحمر. إيوا إلا شفنا الثمن غنفهموا علاش اللؤلؤ. كنتكلموا على الثمن لقاو الشرح في الإنتاج. المغرب ما كينتجش بزاف ديال حب الملوك، يلا كيوصل ل 2600 طن، والمغاربة عز عليهم حب الملوك، إذا طلب اكثر من العرض، اذا الثمن غادي يطلع. اخر حاجه بغينا مره اخرى نقولوا هنيئا المهرجان ديال صفرو ديال حبل الملوك، وهنيئا الملكه الجمال ديال حبل الملوك في 2011. واخا ما عنديش السميه مباركم سعود، وهادشي كله اللي قلناه راه غير باش تستهلك بلا ما تهلك.